ما كاش عندي وين ندير لكم ال live، قلت نديرها لكم هنايا وصاي. استغفر الله يا رب، استغفر الله. بارطاجوا لي ال live حنبوكم، بارطاجوا لي ال live. هذه هي قناتي تاع الفيسبوك، خاطر تاع اليوتيوب ça y est طارت، طيروها لي، ماشي même pas بدلوا ال mot de passe ولا طيروها كاع، طيروها من الجدره. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. انا في غبينه وزادوني، انا في غبينه وزادوني. ما نبغي نهضر، ما نبغي نشكي، ما نبغي نمد طاقة سلبية، نعرف غير نطيب ونحط وغبيتي نخليها لعمري. ساعة داروها بيا، داروها بيا، واللي دارها بيا غير اللي مني، وكيلهم ربي ما نسمع لهم لا دنيا لا اخره، وراني مريضه، وكيلهم ربي، وكيلهم ربي ما نسمع لهم لا دنيا لا اخره. اللي ما شفيته، اللي ما رحمني، اللي ما قال هادي يتيمة، اللي ما قال هادي خبزتها توكل ولدها ولا راه في كرشها، وكل عليه ربي وراني مريضة. حسبي الله ونعم الوكيل. كوني غير بعد بالك بدلو mot de passe ولا بدلو طق نردها بحوالي كاع، حوالي كاع داك التعب تاعي وكاع خدمتي وكاع حياتي كاع ضيعوها لي. نعوض من عند ربي. لا رحمة لا شفقة في قلوبهم. قناتي تاع اليوتيوب راني في يومين ولا 3 ايام ما حطيتش فيها، كنت تكون بروحي راني فيها هكاك، خطره ما نحطش، كل يومين 3 ايام ما نحطش، كل يومين 3 ايام من داك نكون مضراره، من داك نكون في غبينه. انا غبينتي هي اللي ما خلاتنيش نحط، ما خلاتني، كنت مزربعه مشتة. من بديت نخدم على روحي على بالي بلي راهم يسمعوا فيا، الله يسمعهم خبر تاع الشر ان شاء الله. الله يجيبها لهم في العزيز، الله يجيبها لهم في العزيز، الله يجيبها لهم في العزيز. الله يرحمها لا شفقة، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم كيما داروها بيا ربي وكيلهم. عيداس عيداس عيداس، وقلت معليش حتى وصاي ولاو يرسلوا لي ولا يقولوا لي وراهي قناتك نحوسوا عليها، ما قلعوها، طيروها من الجدرة، قلعوها، قلعوها كاع مكاش. استغفر الله يا ربي، استغفر الله، استغفر الله يا ربي، استغفر الله. مشكل ماشي غير في القناة، انا في روحي راهي عندي غبينه، انا بروحي راني في غبينه كحلة. غير داك الفيديو راني نحطه غير في طون نسترزق، زادو كملوا عليا دروك من كلشي قلعوهولي، كلشي، كي نقول لكم كلشي كاع اللي تعرفوها باللي تجيب لي الدورو قلعوها لي. وزيد راني مريضه وراني ثقيلة، راني غير باه نمشي في الدروج ونهود ب 66 كشفه. ياه انا في غبينه ويزيدوني علاه، ياه انا يتيمة ويزيدوا يتموني علاه، شدرت لهم شدرت لهم وشدرت لهم. معليش كلشي بربي ماشي بي. انا على بالي بلي نحل قناة جديدة وتطلع لي كي بكري كي اليوم اللي راهي غايدتني، قالك اللي منك اللي منك اللي منك اللي منك هو اللي دمك هو همك، اللي منك ماشي فاميلتي وماشي اللي منك، اللي كلا معاك الكسرة واللي كلا معاك الملح واللي تقاسم معاك الدار واللي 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 مع التالي حياة والو. يروح يخرب لك في الخبزة، يروح يخرب لك قال لك في الدورو اللي الحلالي اللي يوكل لك وليداتك. معليش كاين ربي، كاين ربي، كاين ربي، معليش كلشي يتعوض، كلشي يتعوض. انا ان شاء الله مي راني مضراره في كرشي يجعل ربي ان شاء الله اللي راه في كرشي ما يصرى له والو. هذا مكان ما هذوك الصوالح دراهم والرزق كلشي على ربي حي، دراهم ودوك الصوالح وكاع حنا نجيبوهم ماشي هما يجيبونا، غير الطماعين المخلوعين اللي مشي شايفين اللي يخافوا وينخلعوا. انا غير ما راني مريضه وراني ثقيلة وراني طايق، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله. شكل قناة شا قناة غادي نموت بنحطها عند راسي، غادي كي نتقمط بديك الكتانه بيضة بنديها معايا كاع. القناة شا غادي دير لي، شا غادي دير لي بل راني دايرة live. كل. كل شيء يتعاود من جديد، كل شيء كل شيء كل شيء، انا على بالي كل شيء يتعاود من جديد. ياه بصح شوفي كي قال لك ça y est، صرا اللي صرا، اللي صرا والمشكل صرا، علاه تروحوا علاه؟ انا لحد الان مانيش باغية نهضر. كي قالك ونزيد مانيش باغية نخرجها للعيب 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 direct. انا ما رانيش مولات عيب. كي قالك اللي نزيد نبهدل ونسمع ناس مستغالي نسمعهم، قال هادو هاش داروا لي، هاش داروا لي، هاش داروا لي. ياه اللي راه في القلب في القلب، اللي راه في القلب في القلب. معليش، كل شي يفوت، كل شي يفوت، غير العيب اللي يبقى. القناة ما غادي تدوم، واليوتيوب ما غادي يدوم، والدراهم ما غادي يدوموا، والصحة ما تدوم. دايما الله، دايما ربي سبحانه في ملكه. ما كاع ندو حجره حجره وكاع ندو كتانه كتانه. انا جيب لي غدوه كي تقابل ربي تقول له؟ انا جيب لي غدوه كي يسقسيك ربي شا درت وشا ما درت في حياتك وشا ظلمت وشا ما تقول له؟ ياه تقول لها ضروني وغاضتني عمري ودرت ديك ودرت ديك. حسبي الله ونعم الوكيل، دعوه خارجه من قلبي لا سمح لا غفران. حسبي الله ونعم الوكيل. الله يجيبها لهم في العزيز، الله يجيبها لهم في العزيز، الله يعطيهم ان شاء الله البلا والهم، الله يعطيهم ان شاء الله كي قالك الهم اللي بكيهم الليل مع النهار. حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا داك الفيديو نحطه ونضحك ونلعب، من داك يقولوا لي ام عبد النور ما راكيش مليحه، ام عبد النور قرزيك، وانا نقول لهم هاتشك normal، ما كان والو. ما نبغيش نهضر، ما نبغيش نخرج عيبي، ما نبغيش. بصح معليش، كلشي يفوت. رحت شكيت ورحت، ما كان والو، ما كان والو، معليش. حسبي الله ونعم الوكيل. إيه هذا مزية كي قال لك الحمد لله ابتلاء من عند ربي. ها حي ها حي وحي، محشيت لهم، محشيت لهم، ماشي داوها القناة حي، كان غير داوها، كان غير داوها، كان غير داوها. نجم ندير هاك وهاك ونردها، محاوها. تدخلي فيديو من الفيديوهات، فيديو ما كاش في القناه، فيديو اللي هو فيديو كاع داك التعب وداك العيا وكاع كاع النهار وانا محشيه في داك القند، كاع النهار ام عبد النور وين كوزينتك؟ ام عبد النور انا ما عنديش حتى كوزينه مسقمه كي الناس. ياه حيه اللي هي حيه، مشروع كي الناس ما درتوش في حياتي. وانا غير معليش معليش معليش، كاين ربي، معليش كاين الموت، معليش. جبتها غير في صحتي وجبتها غير في روحي، جبتها غير في قرسيه، ياه جبتها غير في عمري. ليل مع النهار وانا نبكي، كي نحط هذاك الفيديو نقعد نضحك، نعاود نطفي، نعاود نقعد نبكي، غير كيما هاك حياتي فاتت غير بكا. والحمد لله، اللي ما هو عزيز على ربي ما يبكي في دنيته. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. هاد القناه، هاد الصفحة هادي اللي راكم تشوفوا فيها، هاد الصفحة اللي راكم تشوفوا فيها تاع الفيسبوك، وقادرة كيما راني دروك هكا راني نهضر دوك تتمحى، يقطعوها ويدوها، انا راني عارفه. تما دروك كي قال لك ما وزيد بزيادة الفيسبوك القنوات راهم بزاف. تما انا مي ما صرت وين ندير ال live درتها لكم هنايا. دا شحال نقول لكم بلي هذا هو ال compte تاعي نيشان، هذا هو نيشان. اليوم راني ندير لكم فيه ال live، ما حسيت دروك مني على دقيقة ولا على دقيقتين يقلعوه ينطروه تانيك من الجدره كي ينطروا اليوتيوب. لا خيتي الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله على الصحة، والحمد لله رانا نتمشى، والحمد لله رانا نشوفوا، والحمد لله اللي فاهمين، والحمد لله رانا نهضروا، والحمد لله ماشي بكاكيش، والحمد لله عندنا الرحمة والشفقة في قلوبنا. يا يديروا ما يديروا لنا وما نروحوش نادوا، حدنا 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 نجبدوا رواحنا. هذاك زعما التعليم طيقوا عليه نجبدوا رواحنا، ما نتعب، ما نتاع مشاكل، ما نتاع كلاشات، ما نتاع شرات، ما نتاع والو. كم شفتوا بعينيكم 100 و200 وحده تجبدني، 100 و200 وحده تنوض تعاير، ما يعرفوني ما ينسوني. يا هكا ونقول معليش كاين ربي راه يشوف. انا علاه نحاسب وعلاه نهضر، راه كاين ربي، ها راه ربي راه يشوف، ربي يخلص كاع ماشي دايرين الموت بين عينيهم، تقول زعما راهم دايمين في الدنيا. ياه ما نعطيكش ما فتاش mot de passe تاع اليوتيوب تاعي هادي. خلي البير بغطاه وصاي، خلي البير بغطاه. اللي راه يتالف فيا غير مني، باه نقولها لكم، اللي راه يتالف فيا غير مني. انا نطلق هكا صباح لله يا فتح يا رزاق، نط هكا باش من داك هكا كي نوض نبغي نشوف صباح لله كاين شا ما كاش، كاش commentaire، كاش حاجة كي فاهمه. هيا اختي عييت نديرها، كي نديرها قال لك ال compte ما طيقوش ترديه، شا كاين. دخلت compte واحد اخر نحوس على ام عبد النور في اليوتيوب ما صبتهاش، خلايا القناة وين راهي، كي صرالها، وين راحت، شكون بيا؟ كلشي يتعوض. شكون تاع مستغالي؟ ما نعرفهش كي سموه. ما تطلع لكش، مكاش تكتبوا، قاعد تكتبوا ام عبد الله في اليوتيوب ما تطلعش، ما تطلعش. هادوك لو كان تطلع نقولوا بالك هكا سيدي بالك داوها باعوها ولا حيه ولا يوم مكاش كاع، خاطر القناة كي تنباع تقعد قاعده، قناة تقعد ويزيدوا يديروا فيها الفيديوهات. انا تاعي كاع من كاش منطوره من الجدره منطوره. ما نعرفش، انا ما نعرف حتى واحد هنا في مستغالي من اللي يديروا الصوالح. هاكو جيت مدخله روحي ونعرف كي قال لك حي عليا، حي عليا. من داك القنت، داك الكارلاجه الكحله اللي دارتها في داك القنت، من تما ما نخرج، نعرف غير نحطو. من يجي كي قالت لك الاخرى يجي في الشهر يوقفوا لي كي عازرين عند القنت. الله يا ربي، يا ربي يسمح لنا. لا اله الا الله محمد رسول الله. عندك ولاد صغار؟ تاع شي ولاد؟ ما فهمتش. عندي ولدي انا وراني راني مريضه، ما نعرفهش والله، ما نعرفه. مستغالي يقولوا لي وين جاي تجيها نروح عنده. قناتي تاع طياب تاع اليوتيوب فيها قريب 3 ملايين. نهضروا كاع نردها ولا ما نردهاش، متالبه فيها ماشي انا ماشي بيا زعما تاع القناة اللي راحت ولا صوالح الكبار. انا في حياتي غير ما نهضرش وراحوا لي وقلت معليش خليفتي على ربي، الحمد لله رزق على ربي، كما يعطيك يقلع عليك وكما يقلع عليك يزيد يعطيك، الحمد لله. ما عرفتوش قولي لي غير كيسموه وين جاي نروح عندها الحشيه. قولوا لي هذا تاع مستغالي وين جاي انت خايتي؟ انا دعوا لي غير ربي يفك غبينتي ويفرج عليا. ماد القناة وهاد الصوالح وكاع كلشي يتعوض، كلشي يتعوض. ديروا لي قولوا غير ربي يفرج عليها ويفك غبينتها. وحده بالكرش مريضه كي قال لك بينها وبين القبر خطوة وما رحموهاش. يعني تفهموا باللي الرحمة ما بقاتش في قلوب الناس، ما بقاتش. والكشف داك الكشف تاع هوان وتاع رحت ما ان شاء الله يا ربي. لا انا دوك نحل قناة جديدة ونحط فيها الفيديوهات وكاع، قالك تعبها اكثر منها، بصح معليش الحمد لله. لا الحمد لله خيتي، بالك كانت لي خيره، بالك كانت راح بعيد الشر، سمعت لطو بلي عندك راح تجي في ولدي ولا تجي لي راه في كرشي ولا تجي فيا، معليش بحر كلشي احي كلشي يتعوض. القناة كيما درت فيها البارح 3 غدوه ندير فيها 4 اللي عليه ندير عليها 5 ملايين وهي رايحة. يا الحمد لله الحمد لله كل شيء يتعوض، غير الصحة لا راحت ما تروح. هذه انا بروحي كنت نقولها لكم يوميا خطره في الفيديوهات، كل شيء هاي دروك راهي جات فيا انا ضايقه حسراه، ضايقه 100 غبينه و100 كي قال لك، ونقول غير الحمد لله. من ما توشيليش صحتي، ما توشيليش ولدي، ما توشيلي، الحمد لله كل شيء يفوت وكل شيء يتعوض. سفيان اسمه سفيان، وين جاي بلاصة؟ وين جاي؟ قولي لي بلاصة وين جاي. ما على بالي كي قال لك الشواده اللي ما منهم رحمه منهم شفقة راهم يشوفوا فيا، انا على بالي. اللي ما على بالهش عندي قلت لكم راني في داش شحال هكا ب3 ايام ب4 ايام ما رانيش نحط. من داك نقول لكم راني مريضه، واه من داك راني نمرض ونضر وكاع، ما نطيق نوقف ما نطيق، mais راني مريضه راني بالكرش، راني في 4. انا فاتني ديك الاخرى تاع الوحم وكاع، بصح هكا وراني ننضر، بصح هكا وراني في غبينه. انا راني في دارنا هكا باه نقولها لكم نيشان صاي نخرج هاللعب كي قال لك ربي حي. انا راني في دارنا، مدازمه، راني في دارنا وراني نخدم على روحي. كي قالت لك وحده يجيك داك الدورو، داك زوج في الشهر، تقوتي به وليدك وتقوتي به اللي راه في كرشك، ولا اللي راه في كرشك ما يسال ما تفوتي له لقمه. ياه، وغدوه نولد وغدوه نزيد وغدوه ننفس وغدوه نمرض وغدوه شكون بيا؟ شكون بيا؟ ما يخموش كيما هاك، يخمو غير في رواحهم، يخمو غير في رواحهم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وبين اللي فوتها في عزوبيتي وفوتها وانا يتيمه، فوتها وانا متزوجة ونفوت فيها دروك. ياه، يشوفوا غير التاليه، غير ملك عالة ويجروا، غير ملك عالة ويجروا، غير ملك عالة ويجروا. انا دروك ماني نهضر معاكم وهكا ودمعتي رايحه. قلت لي خدي مشي بيا اليوتيوب، مشي بيا كاع اليوتيوب. اليوتيوب دروك نحلو واحد دروك يطلع 66، كي قال لك في دقيقة يطلع. قايدتني قالت لك واحدة اللي ديري النية، ديري النية ومن بعد كلشي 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 يجيك بالعكس، كلشي كلشي يجيك بالعكس. تتصوتي وتنضربي وتبكي وتتحاوزي وتنغبني وتنحقري وتنظلمي وتقي ما عليش ما عليش ما عليش. جبتها في صحتي وجبتها في روحي، جبتها في صحتي وجبتها في روحي. كاع ما نبيش، كاع ما نهضرش، كاع ما نهضرش. نقول للناس ما تامنيش، ما تقولي ما هضري، نقولها ما نهضرش، ما نبغيش نبين حياتي للناس. كان اللي امنوا كان اللي ما امنوش، ما نبغيش نكشف في حياتي، ما نبغيش نهضر، نخليها لربي. والله يا خياتي شوفوا ام عبد النور اللي مأثرت فيا بزاف، يعني صراحة هي تبكي وانا نبكي، حسيتها صح انسانه راهي تحكي من قلبها، يعني انسانه راهي مضروره موجوعه، جاتها الضربة من اقرب الناس ليها. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هذه قناة جديدة البنات، مطبخ وتدابير ام عبد النور، ان شاء الله تدعموها، ان شاء الله دمعتك هذه ام عبد النور ان شاء الله تمسح، وان شاء الله تولي فرحه ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله ربي يعوضك وفيها خير، عسى خير. انسان دائما يقول عسى خير، وان شاء الله حبيبتي رانا معاك، كامل كامل مش كامل، انا ومتتبعات والقنوات كامل رانا معاك يد وحده ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله ربي يعوضك. وهذه هي الدنيا، الضربة كامل جاتنا حبيبتي، مش غير انتيا، احنا كامل تلاقينا يعني الخداع والغدر من اقرب الناس لينا، لكن ربي يتولاهم، وحسبي الله ونعم الوكيل. ودائما ندعي، دائما خياتي ندعو بهذا الدعاء، اللهم يا جابر السماوات والارض اجبر كسرة قلبي. ربي هو اللي كيما نقولوا يداوي جرحك ان شاء الله حبيبتي، وان شاء الله ربي يعوضك بالاحسن ان شاء الله. وهذه الدنيا دنيا فانيه، يبقى غير الفعل. هذه يقول لك خدم يا شاقيه الباقي كل المسرح. وكاين مثل ثاني يقول لك دير الشر وتفكروا، ودير الخير وانساه، ودير الشر وتفكروا. هذه هي دوك اللي دار حاجة راح تبقى له كيما نقولوا مارا الى يوم الدين، وما نسمحوا حتى لواحد يعني غلط في حقنا، واللي غدر بينا وكذب علينا وخالنا، ربي يجيبها له في صحته ان شاء الله. هذه هي الدنيا، هذه هي خياتي. حبيت نشارك معكم هذا المقطع تاع ام عبد النور. كاين بزاف اخوات ما همش عارفين هذا المقطع، درته يعني live من live تاعها في الفيسبوك تاعها، وقلت لكم ملي شفتو يعني جبدت لي مواجع كبيرة كبيرة. والانسان هذه هي يعني درس يديه من عند الغير ولا تديه من عند نفسك. الانسان يتهلا في روحه في نفسه فقط، في ولاده، ما يحاولش انه ما يديش الخير في الغير. والله العظيم خياتي اقسم بالله ما ديروش الخير في الناس القريبة ليكم، بعدوا عليهم قد ما تقدروا، غربلوا، صفوا الناس، صفوهم. هذه هي نقول لكم ان شاء الله تدعموها وتدخلوا كامل قناتها خياتي. ربي يحفظكم ومع السلامة.